بسم الله الرحمن الرحيم. يا معز يا الله، يا مذل يا الله، الغفور الغفور الغفور، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، الشكور الشكور الشكور، يا الله يا مذل يا الله، يا معز الكبير الكبير الكبير، يا الله يا قابض يا الله، يا قابض أهيائيل أهوائيل، يا الله يا باسط يا الله، يا باسط مطوائيل مكوائيل، يا الله يا خافض يا الله، يا خافض خردائيل رومنائيل، يا الله يا رافع يا الله، يا رافع أطوائيل أعمائيل، هو الله القابض هو الله الباسط أعيائيل أكوائيل، هو الله الخافض هو الله الرافع أطوائيل أكوائيل، يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع الوائل روحائيل، يا خافض الرافع يا قابض الباسط جهبطائيل سائيل، اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت، اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت، يا معز يا الله، يا مذل يا الله، الغفور الغفور الغفور، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، الشكور الشكور الشكور، يا الله يا مذل يا الله، يا معز الكبير الكبير الكبير، يا الله يا قابض يا الله، يا قابض أهيائيل أهوائيل، يا الله يا
باسط يا الله يا باسط مطوائين مكوائين يا الله يا خافض يا الله يا خافض فردائل رومنائين يا الله يا رافع يا الله يا رافع أطوائل أعمائين هو الله القابض هو الله الباسط أعيائين أكوائين هو الله الخافض هو الله الرافع أطوائين أكوائين يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع الوائل روحائين يا خافض الرافع يا قابض الباسط جهبطائل سائين اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت يا معز يا الله يا مذل يا الله الغفور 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 يا سميع يا الله يا بصير يا الله الشكور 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 يا الله يا مذل يا الله يا معز الكبير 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 يا الله يا قابض يا الله يا قابض أهيائين أهوائين يا الله يا باسط يا الله يا باسط مطوائين مكوائين يا الله يا خافض يا الله يا خافض فردائل رومنائين يا الله يا رافع يا الله يا رافع أطوائل أعمائين هو الله القابض هو الله الباسط أعيائين أكوائين هو الله الخافض هو الله الرافع أطوائل أكوائين
قابض يا باسط يا خافض يا رافع الوائل روحائيل يا خافض الرافع يا قابض الباسط جهبطائيل سائل اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها